على السطح تبدو منطقة ميناء الغردقة مليئة بالحركة، قوارب ويخوت الغوص المجهزة تجوب المنطقة، حاملة السائحين من مختلف أنحاء العالم إلى مواقع الغوص المختلفة. رحلة تقصي الحقائق حول السفينة مينا عادت بي إلى نهاية الحرب العالمية الثانية. في تلك الحقبة تغير ميزان القوى العالمي، وأصبح السوفييت والأمريكيون منتصرو تلك الحرب سادة العالم الجدد. في منتصف ستينيات القرن العشرين أطل وجه الحرب على العالم من جديد، لكن بشكل مختلف. الصراعات المسلحة نشبت في أماكن مختلفة من العالم: الشرق الأوسط، فيتنام، كوبا وغيرها. جانب يحمل السلاح الشرقي والآخر السلاح الغربي. في عام 1969 دخل الصراع العربي الإسرائيلي مرحلة سميت حرب الاستنزاف. في تلك الفترة أغلقت قناة السويس أمام الملاحة العالمية، وشهد شمال البحر الأحمر سلسلة من عمليات الوحدات الخاصة والطيران. قبطان السفينة يروي مشهد النهاية. أنا العقيد بحري وفي سيد أحمد خفاجي. كنت أنا متمركز في ميناء الغردقة، وكنت في ذلك الوقت أقوم بقيادة وحدة بحرية وهي عبارة عن كاسحة ألغام تدعى المنيا. كان في يوم 5 فبراير سنة 1970 قامت القوات البحرية المصرية الضفادع البشرية بهجمة على إيلات، وكانت ناجحة. الساعة 8:30 جه عليا طيران من القوات الإسرائيلية للاستطلاع، مما أكد لي أن القوات الإسرائيلية هتقوم بضربة انتقامية لما حدث في ميناء إيلات. وبعدين الساعة 2 الظهرية جاءت طلعات طيران من قوات الإسرائيلية وابتدت تتعامل معايا ونزلت لضربي. أنا كنت على المخطاف، فرفعت مخطافي وابتديت أتحرك في المية. ففي أول ضرباتها لي عليا تمكنا من إسقاط طائرة. بعد ما أسقطنا الطائرة ابتدت طائرتهم ترتفع إلى أعلى من مستوى مدفعيتي. لما ارتفعت أعلى من مستوى مدفعيتي إصابتها انتشرت حواليا على مسافات بعيدة لا تسمح بإصابتي. وفي نفس الوقت ابتدوا يرموا عليا رقائق معدنية اعتقادا منهم عشان انا وقعت الطيارة ان في عندي رادارات استكشاف ورادارات توجيه مدفعية، مما تسبب عنه اصابة احدى طائرات. ولكن للأسف انا ما كانش عندي اكثر من رادار سطحي لا يصلح لاي شيء اكثر من الملاحة العادية. قعدنا نتعامل مع العدو لمدة حوالي ساعة 35 دقيقة ما بين اطلاق نار ومناورات. بعد ذلك انتهت ذاخرتي وانتهى مواسيري ساحت، مواسير المدفعية الطوابي بتاعتي ساحت، فلم تكن لتطلق اي شيء لانها بقت كتلة من الحديد. بعد كده انا عندي قذائف دخان، اعمل ايه؟ قلت اختفي داخل الدخان اللي هو هيطلع من هذه القذائف. فابتديت ارمي قذيفه خلف قذيفه خلف قذيفه، قعدت حوالي 40 دقيقه مختفي داخل القذائف وانا بناور بمكاناتي. بعد ما ناورت بمكاناتي واختفيت في الذخيره، اختفيت في الدخان، ابتديت
احاول ان انا اخش قريب من الدفاعات الارضيه بتاعتنا. حاولت اخش الى ان لقيت اصابه عندي في مؤخر المركب، منعت المركب من السير كليا. فالسفينه ابتدت تبقى انتهت من كل شيء، مكنه مفيش، مدفعيه مفيش، ذخيره مفيش غير الافراد، وقلائل منهم كانوا قد استشهدوا. فقررت انزال الافراد الى الميه حتى يمكن انتشالهم باي شكل من الاشكال، الى ان نزل حوالي النص او يزيد قليل، وإذ بنا نجد المركب كلها تحت الميه. اخذت قنبله حوالي 500 رط، نزلت المركب كلها تحت الميه. فانا الحقيقه استشهدت وقلت اشهد ان لا اله الا الله، واللي يعمله ربنا كويس. وبعدين لقيت نور بصيص من الامل كده، نور جيل. فانا تحت الميه وممسوك من الجاكيت الاوفرول وكده. قلت طب انا ماذا يدعوني ان انا اموت يعني؟ فقلعت جاكيت الاوفرول ورحت طالع. بعد 10 سنوات من معركة السفينة، المنيا وجدت صناعة الغوص السياحي طريقها إلى سواحل الغردقة. الغواص المصري علي سعد الدين يعيد اكتشاف السفينة ويضعها على قائمة رحلات الغوص تحت اسم المينا. بعد مرور وقت استراحة السطح، أعود مجددا إلى الأزرق الكبير.